دموع في عينين سكينة بن جلون بعد المغادرة ديالها لسجن عكاشة. شوفوا معنا مسكينة كيفاش دايرة الحالة ديالها، توحشات وليداتها. توحشتي وليداتك اختي سكينة؟ واخا يكون عندي قلب الحجر. للاسف السيدة اللي كانت معها الطليق ديالي قالت لي نساي راه ما كيبغيكش، قالت لي سيري تعالجي، قلت لها باقي كنبغيه وبغيت نرجع معاه، قالت لي سيري تعالجي. هاد الجملة عمرني ما ننساها، لان normalement ما خصهاش تقول لي بحال هاد الهضرة، ما خصنيش نذكر الصفة ديالها لان غدير ليا التشهير. وليداتك شنو غتقولي لهم مسكين؟ حماق عليهم وشاركت عليهم كرشي، ما غاديش نبغي ناديهم، وعمرني ما غنلوح الباطل على باهم حتى يقول لهم ما تهضرش مع دابا. المشكل ديالنا ازمة الحوار والتواصل، ما عمرو ما تواصل معايا منذ عام ونص دابا. كيقولوا له عندك تمشي عندها راه غتلوح عليك الباطل غتدخلك الحبس. انت ما كناش ما هادشي ما كانش كاين منه حتى شي حاجة، عمرني ما دعيت ولا بضرائب ولا كتبغي. حتى شي حاجة. بغا كنبغي وليداتي. وقع سوء تفاهم، انا الغلط مني، انا اللي ماشي شاريه صاك ب 6 مليون، صافي درت غلط، يسمح لي مشيت ديكلاريت في الجدارميه. ما نويتش فيها اننا غنوصلوا لهذا الانتقام كامل. الحمد لله على سلامتك الله سكينة. يسلمك. لحظات مؤثرة، شوفوا البكاء ديال سكينة، الله يكون معها.